أهلا وسهلا بكم. دكتورة شيماء أبو بكر، أخصائية الأمراض الجلدية والتناسلية وأمراض الذكورة. اليوم سأتحدث عن موضوع لطالما أرق ضميري المهني والإنساني، ألا وهو موضوع الختان. الختان هو استئصال جزء سليم من الأعضاء التناسلية الذكرية أو الأنثوية في الإنسان. ختان الإناث جرى تجريمه، أما ختان الذكور فهو الذي لا زال محل جدل. لكي نعرف هل ختان الذكور مفيد أو مضر، فيجب أن نتعرف أولا على الجزء المزال في الختان وعلى وظائفه. في ختان الذكور تزال قلفة القضيب، وهي جزء رئيسي موجود في كل الذكور كما هو موجود في الإناث، وموجود في كل الحيوانات من رتبة الرئيسيات. وظيفة هذا الجزء هي حماية القضيب وتوفير غطاء له عند كل مراحله، وإعطائه مساحة للتمدد في فترة الانتصاب. يقوم هذا الجزء أيضا بإفراز مواد معينة تعمل على ترطيب رأس العضو الذكري وحمايته والحفاظ على الجلد الخاص به سليما تماما. تحتوي قلفة القضيب على الآلاف من النهايات العصبية المهمة لأنواع معينة من اللمس والإحساس، ووظيفة ذلك هو الإحساس الكامل في أثناء العلاقة الزوجية، مما يؤدي أيضا إلى متعة أكبر للزوج وعلاقة أرق مع الزوجة. ما هي أضرار ختان الذكور؟ أولا، تعريض الطفل لمخاطر عملية جراحية غير ضرورية على الإطلاق وليس لها أي داعي طبي. من مخاطر العملية الجراحية النزيف، العدوى، تكوين الندبات الغير سليمة. كما أيضا يتم تعريض الطفل لصدمة عصبية ونفسية شديدة جدا في مراحل الطفولة المبكرة، والتي يكون لها أبلغ الأثر عليه بعد ذلك في تكوين الشخصية. يفقد العضو التناسلي الذكري جزء هام من الجلد الخاص به والذي له وظيفة مهمة جدا. أيضا قد يضطر الطبيب، وخصوصا عند أداء الختان في فترة مبكرة من العمر عندما يكون الطفل ما زال صغيرا، إلى شد وفصل قلفة عن رأس القضيب، حيث أنهما تكونان ملتصقتان في هذه المرحلة، مما يؤدي إلى ضرر رأس القضيب. عمل ذلك للطفل بدون أخذ أي كونسنت أو موافقة منه هو عمل غير صحيح، وفيه انتهاك لخصوصية الطفل وحقوقه الإنسانية. هناك عدة أخطاء شائعة عن الختان أو معتقدات خطأ شائعة عن الختان، قليل منها عليه بعض الدراسات، ولكن يجري الآن البحث فيها وإعادة تفنيدها. مثلا أن الختان يحمي من الإيدز، مع أن هناك العديد من المصابين بالإيدز هم من المختنين. الختان يحمي من الأمراض التناسلية، طبعا هذا القول خطأ تماما، حيث أنه بحكم عملي أنا والعديد من الزملاء العاملين في مجال مكافحة الأمراض المنقولة جنسيا، رأينا العديد من الأشخاص كثيرين جدا جدا والمصابين بالأمراض التناسلية زي الهربس، زي الصمت التناسلي، أو زي السيلان، وهم مختنين. لم يحميهم الختان من الإصابة بالأمراض التناسلية. الختان يحمي من إصابة الزوجة بسرطان عنق الرحم، هذا القول عاري تماما من الصحة، حيث أن سرطان عنق الرحم المسبب الرئيسي والوحيد تقريبا له هو الإصابة بفيروس الصمت التناسلي HPV أو الهيومن بابيلوما فيروس. وقد رأينا الآلاف من المرضى المصابين المرضى الذكور المصابين بالصمت التناسلي والذي نقلوه إلى زوجاتهم، ومن ثم أصيب العديد من الزوجات بسرطان عنق الرحم، مع أن هؤلاء الرجال مختونين فلم يحميهم الختان أو يحمي زوجاتهم من الإصابة بسرطان عنق الرحم. يقال أيضا الختان له علاقة بالطهارة أو النظافة. لا، غسل هذا العضو باستمرار كأي جزء من أجزاء الجسم والعمل على نظافته هو شيء كافي تماما لعدم تراكم المواد تحته وعدم حدوث أي رائحة، زيه زي أي عضو تاني في الجسم. الختان يحمي من سرطان القضيب. لا، الختان حتى وإن كان ممكن بيقلل من سرطان القضيب إلى نسبة بسيطة جدا نتيجة استئصال القلفة، فإن ده شيء غير ضروري إطلاقا، فنحن لا نقوم باستئصال الثدي لكل أطفال الإناث المولودين حديثا حتى لا يصابوا في المستقبل بسرطان الثدي.
من الأخطاء المعتقدات الخطأ الشائعة أيضا أن الختان له علاقة بزيادة القدرة الجنسية، وهذا غير صحيح تماما، حيث أنه نتيجة لفقد وظيفة القلفة فإن الختان قد يقلل من القدرة على الإحساس والاستمتاع والقيام بالوظيفة الكاملة في العلاقة الطبيعية حتى كان الانتصاب يكون موجود. أيضا من المعتقدات الخطأ الشائعة الختان يؤدي إلى العفة، الختان ضروري للعفة. طبعا هذا قول خطأ تماما، الختان ليس له علاقة بالعفة، فالعفة جزء من الأخلاق وهي محلها العقل، كذلك الرغبة والشهوة أمور عقلية كلها ومحلها العقل، ويتم تهذيب ذلك عن طريق الأخلاق. الدليل على ذلك أن الختان ليس له علاقة بالعفة هو أن تقريبا كل المتحرشين في مجتمعات كثيرة جدا وفي مجتمعاتنا مختونين بحكم طبيعة المجتمع، أو على الأقل الغالبية العظمى منهم لم يحميهم الختان من أن يكونوا متحرشين أو حتى مغتصبين. أنا أعارض وبشدة ختان الذكور وأرفضه لما له من أضرار ولما له انتهاك من خصوصية وآدمية الطفل. وإن كان ولا بد من الختان فلننتظر حتى يكبر الطفل ويبلغ سن الرشد ويستطيع أن يعطي هو عن نفسه الموافقة الكاملة بإرادته الحرة ورغبته الواعية بعد توضيح كل المزايا والعيوب له. حاجة صغيرة، أنا أعمل في مجال التجميل أيضا، فإن القلفة المزالة في العديد من دول العالم من الأطفال المختونين الرضع تدخل في صناعات تجميل، صناعة مستحضرات التجميل وصناعة بعض أنواع الفيلر. أنا أعارض بشدة ختان الذكور، وأتمنى أن يتوقف الأطباء عن هذا العمل إلا بعد أخذ الكونسنت والموافقة من الطفل عندما يكبر طبعا. حفظ الله أبناءنا من كل شر.